السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي الطلبة، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو الجديد. اليوم ان شاء الله غادي نديرو ال partie الثالثة، الفيديو الثالث على l'organisation de l'appareil végétatif des spermophytes. اليوم ان شاء الله غادي نبداو باول حاجة، هي غادي نبداو ب la ramification de la tige، ramification de la tige. هنايا l'exemple ونفس الحاجة هنايا. هنايا قلنا ال symétrie bilatérale، او الا جيتي قسمتي هادي على جوج وقلبتيهم هكا راه غادي تلقاهم عندهم واحد ال symétrie bilatérale. Sympode dichasial، dichasial يعني جوج، ها واحد ها جوج dichasial. مثلا l'exemple هنايا ها واحد ها جوج، راه هاد النص اللي كاين هنايا تقريبا راه بحال هاد النص اللي كاين هنايا. هنايا التلخيص ديال كاع داك جميع الانواع. هنايا عندنا polychasial، polychasial عندنا بزاف ديال les ramifications، ها واحد ها جوج ثلاثة أربعة et cetera. Sympode dichasial تيكونو عندنا جوج ديال les ramifications، مثلا واحد هاك واحد هاك et cetera. Monochasial تيكون عندنا ramification واحد بحال l'exemple. Donc هاد الاسهم هنا كيبين لنا النوع. هنا هذا monochasial ramification واحد، هذا dichasial sympode dichasial هذا ramification جوج، وهنا polychasial بزاف ديال ال ramifications. La feuille. Donc غادي ندوزو دابا للعضو الثاني ديال l'appareil végétatif اللي هما les feuilles. مناش كتكون هاد les feuilles، شنو هما المكونات، شنو هما الاعضاء اللي كيكونوا هاد les feuilles. بالنسبة هذا la tige، هذا bourgeon axillaire، bourgeon axillaire، bourgeon axillaire، bourgeon terminal. هادي feuille، هادي كاملة من هنايا حتى لهنا كنسميها feuille. مناش كتكون؟ تتكون هنا عندنا pointillé nervure latérale، هو هذا اللي دايز الوسط، هذا nervure latérale، nervure هذا اسمح لي هذا nervure centrale، هذا تسميه nervure centrale. وبالنسبة لهادو اللي دايزين تنسميوهم nervure latérale، هذا تنسميوه limbe، هذا تسميوه glande. بالنسبة لهذا تنسميوه le limbe، nervure principale، nervure latérale، ما بين هنا وهنا pétiole، وهنايا base foliaire، وهنايا كاين bourgeon axillaire. هادو خصكم تعرفوا ضروري فين كاينين، مناش تتكون ال pétiole، اشنا هي ورقة كاملة وورقة غير كاملة. ورقة كاملة هي اللي كتكون كيف قلت لكم من ثلاثة ديال الاعضاء، le limbe، ال base foliaire، ال pétiole. الورقة غير كاملة هي اللي فاش كيكون هذا le pétiole absent، يكون غير le limbe وال base foliaire، ال pétiole ما كاينش. Feuille incomplète او feuille sessile، كيف قلت لكم la feuille incomplète بحال ديال القمح. القمح عنده واحد la feuille incomplète، لا زيتو سميتو ديك ديال القمح شفتوها راه عندها feuille incomplète، ما كايناش فيها ال pétiole. تيكون عندنا غير le limbe، هنايا le limbe، وتيكون عندنا ال base foliaire، tout simplement limbe base foliaire، feuille incomplète. ها هو l'exemple هنايا، ها هو عندنا feuille، هادي عندنا feuille من هنايا، عقلوا معايا من هنايا، من هنايا من la tige حتى لهنا كنسميوه feuille، ماشي غير هادي بوحدها. هاد ال partie الخضراء ماشي هي la feuille، ال partie الخضراء seulement تتسمى le limbe. كيف قلنا هنا ها هي le limbe penné، penné هنا راه كاينين بحال السنينات الا كتبانو لكم هنا بحال السنينات، هذا نسميه limbe penné، هذا واحد النوع ديال le limbe، le limbe penné. بالنسبة لهذا تنسميوه nervure principale كيف قلت شفنا قبل، هادو nervures latérales. وبالنسبة لهذا لهنا من هنا لهنايا تنسميوه pétiole، وهنايا base foliaire، وهذا تسميوه bourgeon axillaire. Donc شدوا هاد ال schéma مزيان وميموريزوها في الدماغ ديالكم مزيان باش تعرفوا كل حاجة وفين كتجي، وغادي تحتاجوها حتى في ال TP غادي تحتاجوها مزيان. Le limbe، غنهضروا على le limbe. شنو هو هاد le limbe؟ هو هاد le limbe هو هاد ال partie من هنايا حتى لهنا. مناش كتكون هاد le limbe؟ تكون من nervure principale، من nervure secondaire ولا latérale. هذا هو le limbe، seulement le limbe. حنا نقتصروا على le limbe simple، هذا سميه le limbe simple، ورقة تكون عادية. هادو limbe ailé بحال ديال الليمون، feuille d'orange limbe ailé، ها هو واحد limbe جاي من هنايا حتى لهنايا، زيدو ورقة الليمون، زيدو حدا شي ورقة ديال الليمون، حدا شي ليمونه مثلا غادي تمشيو تدوزو حدا شي ليمونه غادي تقطفوا واحد الورقة، غادي تلقاوها دايرة بحال هكا في هاد ال partie ديالها هنايا، هاد ال partie اللي كتشكل بحال ال pétiole. راه هاد ال pétiole تيكون ailé، pétiole تيكون ailé على شكل قلب. الا شفتوه راه تقريبا هنا راه داير بحال القلب. هذا تنسميوه في الارونجي، هذا في limbe ailé، هذا تنسميوه limbe ailé، feuille limbe ailé. هذا النوع الثاني شفنا الاول هو denté، حتى هذا راه denté. الا شفتو هذاك الاولاني شفناه simple، هذا ailé حتى هو denté، الاولاني denté والثاني denté. الا شفتو هنا دوزت يديكم مثلا، قطعتو الورقة اللي قلت لكم، دوزت يديكم هنا، غادي تشوفوا بحال الا كاين بحال الاشواك هنا، بحال واحد المنشار هنا. Limbe composé de folioles، هذا من هنايا حتى لهنايا راح كنسميوها ورقه، ماشي هادي ورقة وهادي ورقة وهادي وهادي وهادي. من هنايا حتى لهنايا هادو كاملين تيشكلوا ورقة واحده، ولكن هاد الورقة هاديك تفرعات لواحد المجموعة ديال الوريقات. هذا واحد limbe، هذا جوج limbes، ثلاثة، أربعة، هادي خمسة، عندها خمسة ديال les limbes، وهذا كامل pétiole. هذا من هنا لهنا pétiole، هذا من هنا لهنا pétiole، base foliaire. هنا عندنا le limbe، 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 limbe. ها شفتو كيف قلت لكم، هنا عندنا foliole، nervure كي شفنا قبل، و nervure latérale principale، nervure latérale. هذا pétiole هنايا، base foliaire هنايا. Limbe composé de folioles، هادي من هنا لهنايا هي راه ورقة، من هنا حتى لهنا ورقة، ماشي هادي ورقة وهادي ورقة، هادي من هادو folioles، هادو كامل هاد الصغار هادو تنسميوهم folioles، بحال l'exemple ديال luzerne. هذا la limbe pennée exemple هنايا. هذا النوع الثاني limbe، هذا تنسميوه imparipennées، imparipennées. علاش imparipennées؟ الا حسبتو هنايا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، imparipennées ça veut dire impair، impair، imparipennées. هنايا جوج، ربعة، ستة، ثمانية، 10، paripennées، ماشي imparipennées، هادي paripennées pennées، وهادي imparipennées، هادي pennées. L'exemple هنا ديال luzerne، هادي ال plante ديال luzerne، وهادي ال plante ديال ال frêne. هادو تيلخصوا لكم هنايا les schémas، تلخص لنا جميع الانواع ديال les limbes اللي كاينين. النوع الاول هو le limbe entier، عادي تيكون عادي limbe entier. Le limbe denté تيكون le limbe هو بحال السنان هنايا. Le limbe dentelé تيكون بزاف ديال السنان الصغار. Limbe lobé بحال l'exemple ديال ال figuier، الا شفتو le limbe ديال ال figuier فهذا تلقاوه من lobé، تيكون تقريبا من ثلاثة ديال les lobes. بالنسبة les nervures هما فيهم ثلاثة ديال الانواع، هادشي غادي تحتاجوه بالنسبة les limbes، les racines و tige et cetera، غادي تحتاجوه فاش غادي ديرو TP، غتحتاجوه فاش غديرو TP. وغالبا ديما كيتحط في l'examen ديال TP، تيتحط فيه واحد سميتو تيقول لكم، تيعطيكم واحد ال plante تيقول لكم ديروا étude de l'appareil végétatif ديال هاد ال plante. Donc نتوما غادي تهضروا على la tige كيفاش داير، من بعد غادي نعطيكم انا ال plan، من بعد غنعطيكم ال plan كيفاش انكم تخدموه. المهم دابا حنا غنقتصروا هنايا حتى شي فيديو اخر ان شاء الله، غادي ندير لكم واحد ال plan خاص باش انكم كيفاش ديروا l'étude ديال l'appareil végétatif اللي هي ديما كتحط في الامتحان وكتم تعطيوها تقريبا واحد 7 ديال النقط تقريبا. Donc بالنسبة لنا نرجعوا للموضوع ديالنا. بالنسبة les nervations كاين فيهم ثلاثة ديال الانواع، كاين nervation parallèle، l'exemple عاوتاني غنعطيكم هو ديال القمح. Nervation pennée، nervation pennée بحال الليمون، بحال الورقة ديال الليمون. Nervation palmée بحال الورقة ديال le figuier ولا ديال داك الكرموس. Nervation pennée هما هنايا exemple، هو هنايا nervation pennée هو هذا. Nervation palmée، palmée ها هما واحد lobe، جوج lobes، ثلاثة lobes، ها هما واحد nervation principale دايز الوسط، واحد دايز هنا، واحد هاك، واحد هاك، واحد هاك. Nervation parallèle بحال كيف قلت لكم ديال القمح بحال هذا هنايا، هادو nervation ديالهم parallèle. دابا غادي ندوزو la base foliaire. كيفاش كاين عاوتاني عندنا هنايا ثلاثة ديال الانواع ديال les bases foliaires. كاين عندنا واحد ال base foliaire simple، كاين عندنا واحد ال base foliaire engainante، كاين عندنا واحد ال base foliaire embrassante. ال base foliaire engainante بحال l'exemple ديال القمح، base foliaire simple بحال الليمون. ال base foliaire embrassante ما عنديش شي exemple في راسي، كنشوفو لتحت الا لقينا شي exemple. Donc ال base foliaire simple هو هنايا تتكون عندنا ورقة كتكون limbe، pétiole، base foliaire. هذا تنسميوه base foliaire simple. Base foliaire simple هنايا، هادي هنايا la base foliaire، ورقة لاصقة هنايا عادية هنايا، هي هنايا، هذا تنسميوه base foliaire simple. لقيتو شي نبتة عندها بحال هكا لاصقة هاد ال pétiole، هاد ال limbe، هاد الورقة هادي لاصقة هنايا عادية هكا، base foliaire ولا عندها راه base foliaire simple. بالنسبة لل base foliaire engainante فتيكون النتيج الوسط، داك النتيج تيكون الوسط، وديك la feuille كتكون من entourée، تدير entourée ديال هذاك، بحال قلتي كتحتضنو، كتعنق داك la tige. بالنسبة la base foliaire embrassante، embrassante هو هنا l'exemple ديال luzerne اللي هي الفصة، هو هنايا stipule normal هنايا مثلا normal، هذا normal هنايا exemple. هنايا هنا عندنا la feuille، عندنا limbe، هادو كاملين، هذا foliole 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 foliole، هاديك الا شفتو جوج ربعة خمسة، هادي imparipennées. هذا stipule nor تنسميو هذا stipule normal. هذا واحد exemple اخر، la même chose هنايا، هادي ديال القرعة هنايا la courgette، stipule en épine. Stipule en épine شنو هما هاد l'épine؟ هاد l'épine، هاد l'épine، هاد les feuilles، l'épine هما واحد النوع ديال les feuilles، واحد شي feuilles تيقدروا يتحولوا انهم l'épine. علاش هاد l'épine؟ باش تيقدروا ال protection ديال la plante contre les prédateurs، تتكون تتلعب واحد الدور ديال الحماية ديال ديك la plante ضد ديال هادوك المفترسين ديالها. بالنسبة لل pétiole، ال pétiole تا هو فيه الانواع. النوع الاول pétiole ailé، هو هذا هنايا ailé بحال aile. النوع الثاني pétiole cylindrique، cylindrique هو هذا تيكون داير، تيكون بحال شي دواره، اللي درتي عليه يديك دورتي عليه يديك كتلقى راه داير بحال شي قرص. Exemple هنا ديال ال figuier، هذا l'exemple ديال ال figuier، عنده واحد ال pétiole اللي هو cylindrique. بالنسبة لل pétiole en gouttière بحال l'exemple ديال luzerne الفصه، الا شفتو هذا غادي تهزو غديروه في ال TP، غتقربو في الميكروسكوب راه غادي تلقاه داير بحال ال gouttière، بحال هنايا داير بحال هكا، تلقاه هاد ال pétiole داير بحال هكا. قربتو هنايا تقريبا هنا هو تيبان شوية هنايا داير بحال هكا. Feuille de monocotylédones، كيفاش دايرة هاد la feuille ديال les monocotylédones؟ L'exemple ديال ال canna و maïs، خصكم تعقلوا حيت تيعطيو بدا l'exemple، تيقول لكم ال canna l'exemple تحطوهم على les feuilles ولا على les racines، خصكم نتوما تعرفوا امتى تتكون monocotylédone و امتى تتكون dicotylédone، وخصكم تعرفوا des exemples من النبات اللي تيكونوا monocotylédones و النبات اللي تيكونوا dicotylédones. Les feuilles، بالنسبة les feuilles ديال les gymnospermes ديال عارية البذور، exemple ال Pinus d'Alep، هنايا كاينين هنايا feuilles en aiguilles، les feuilles دايرين على شكل ديال الشوكات، و les feuilles en écailles دايرة بحال الوراق، les écailles هما القشور. Exemple هنايا ديال ال Pinus d'Alep، وهذا l'exemple ديال thuya، واحد النبتة سميتها thuya. Disposition des feuilles، phyllotaxie، شنو هو disposition des feuilles ولا ال phyllotaxie؟ ال phyllotaxie هو l'étude ديال la répartition des feuilles sur la tige. Disposition alterne distique، alterne، disposition alterne، alterne فيه جوج نواع، alterne distique وفيها alterne quinconciale. Alterne distique هو تتكون عندنا واحد هنايا بحال غادي كدور هنايا، غادي وحده هنايا غادي كدور، بتجيب الدورة عاوتاني هنايا هكا، بتلقى وحده هنايا غادي هكا، بحال غادي كدور. وقت ما درتي مثلا وحده هنا وحده هنا وحده هنا وحده هنا غادي كدور، هذا تسميو distique بحال disque. بالنسبة لهذا quinconciale، واحد هنا وحده هنا وحده هنا وحده، مثلا تلقى وحده هنايا وحده هنا وحده هنا وحده هنا، بحال l'exemple هنايا quinconciale. خصكم تعقلوا على هاد الانواع ديالهم كيفاش دايرين، حيت راه كيتحطوا في الامتحان، وكيف قلت لكم في ال plan ديال l'étude de l'appareil végétatif راه تيعطيوك TP، تيعطيوك واحد ال plan تيقول لك دير الدراسة، انت خصك تكون عارف هادشي كامل. Alterne distique، alterne distique واحد واحد بحال هكا l'exemple هنايا. Disposition alterne، هنا عندنا l'exemple ديال disposition alterne quinconciale.